كيديروا فيها. كيفاش بغيتي؟ كيفاش بالنسبة لك الراجل كيفاش خصو يكون؟ بيكون راجل، ما عرفت، المهم يكون راجل. حنا قلنا لك الدومه، كيف انت كيفاش يكون؟ وراه ولاو دابا غير القدومات مالهم الرجال؟ لا، لا. راه الرجال راه كوبان ولا الرجال راه نتصوروا معاهم الرجال. والله ما نسمح لكش، ما نسمح لكش تقولي هذه الكلمه. الحقيقة الرجال ديال اليوم ولاو النص بالنص، كيقلبوا على المراة اللي تكون كتخدامه وكتخلص احسن منهم وتصوفيهم من la merde ولا des trucs comme ça. لا، سمحي لي، الا سمحي لي، الا كنتي كدوري في شي بلاصة ما فيهاش الرجال، الرجال كاينين الحمد لله، وكون كنتي تدوري في شي بلاصة فيها رجال كون كاع ما كنتي قدرتي تهضري هاد الهضره. هذاك الشيء علاش كتهضري هاد الهضره. لا هو داك الشيء وراه علاه واش طلعت. كنقول لك عليها كنقول لك لانه حنا باش هاد الولاد هضره ما نلقاوش الرجال، يعني حشومه. باسي حشومه، vraiment حشومه هادشي اللي ولينا كنشوفو. لا، ما تقولش ما بقاوش الرجال، قولي كاين بزاف ديال الناس.